السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم في هاد لا نوفيل فيديو غادي نشوفوا واحد لو كا ديكزامبل اللي شويه ديفيرون على سكون لا فيو افون. سي كو غادي نخدموا لو لوجيسيال بيس 5 في ان بروجي داسينيسمون باش نكالكوليو بيه لي كوباتور ديال اون ترونشي ديال اون كوندويت. الوغ هاد لو كا يقدروا يستعملوا الناس ديال كو ديال لي زونتربريز ولا ديال لي بيرو ديتود ولا كان على واحد ليتود اللي واجده، مثلا اون ايتود اللي عندي فيها التراسي والبروفيلمون. دونك بلا ما نبقى نمشي ونحسب في الاكسل نسيزي لي كوت ولي ديستانس ونبقى يعني نحيد لو فوليوم ديال القادوس وكذا، معنرفش شحال ندير ليه. كاين واحد الطريقه اللي سهله جدا و بلو اكزاكت. علاش؟ باسكو الا كانت ترونشي كبيره مثلا فكيكون لا توبوغرافي ديال التيران فوق منها ما كتخاتش بعين الاعتبار. الا خدمنا بلا ميثود كلاسيك سور اكسل كناخذ غير واحد البوان فلاكس و تنستيمي بانه الفوق راه الي بلا. باغ كونطخ الا استعملت ان لوفي توبوغرافيك نقدر نخدم صوب البيست كوفاديس فغادي تكون بلو اكزاكت. كيما غادي نوريكم الطريقه. دونك يسوفي انني نجي للتراسي اون بلان ديال لا كوندويت اللي هو هذا. جو سيليكسيون نجبد منه لو لوفي، كندير سيليكسيون رابيد، sélectionner par calque, voilà, X et altitude, et qu'on copie la bande côté اللي فوق من tracé. Voilà, كندير لها coller vers les coordonnées d'origine. دونك الى عندي ديجا لا بوند كوتي با لا بين ندير هاد العمليه، ما عنديش راه كناخذها من التراسي. دونك من التراسي الا كانوا مليوحين فيه لي كود، لاحظتوا راه خديت غير لي كود. لاحظتوا ها هو الكالك ديالهم هو تكست التيتود. دونك درت هكذا سيليكسيون رابيد كالك وخديت هاد الكالك هذا باش نقدر نسيليكسيوني صافي، وكان انغوجيستري سو فورمات دي اكس اف. دونك ابخي ما تونغوجيسترا لو فوالا هو هذا. كنمشي كنحل لوجيسيال بيست، كندير نوفو تي بي ال، غادي نسميه تي بي ال كوندويت. فوالا كنجيب له كنقرا داك بلون كوتي ديالي. فوالا كندير تريونغولي كور دو نيفو، سي بون. من بعد كندير نوفو كونسيبسيون بلان، غنسميه اكس كوندويت. اكس كوندويت، دونك كنجيب له داك التفاعل ديال لا كوندويت وكندير زوم. فوالا هنا عندي جوج ديال الطرق، سواء انني نخدم بالليسب سواء انني ناخذ لي كوردوني. انا غنفضل انني ناخذ لي كوردوني. دونك غادي ناخذ هاد الكوردوني هادي يجي ديال هاد البوان هذا. فوالا وغادي نجي نسيزيها بوي بي بوي بي ان. فوالا ليكس و ليكغيك ديالها. ناخذ كوردوني ديال دوزيام بوان ID identification. Voilà. Oui, P2. Voilà. On a rodé le troisième point. Voilà, le troisième point. ID. Et voilà, voilà. C'est bon. Oui, P3. Voilà. من بعد ندير لي droite درو D1 P1 P2 درو D2 D2 P3. لاحظتوا فلا كوندويت فيها دو دغوات، الاولى
مستقيمة والثانية. دونك غادي ندير اكس غنسميه A entre D1 D2 D1 D2 D2 axe A D1 FA axe A D1 D2 P3 et fin de l'axe. Voilà. Donc voilà السيري. عفوا. إذا فالطريقة أننا ندوزو لاكس بلا ما تكون فيه بلا ما تكون فيه اون ليزون ولا ان غيون هي هذه. فكندير اكس كنسميه ا ولا نسميه اللي بغيت. كندير البروميي إليمون اللي هو بوان بي ان، كنتبع ليه الدوزيام إليمون اللي هو دي ان. دي ملي كنلقى لو بوان اللي بغيت انني لو بوان يدوز منه او اللي ما يكونش فيه لا ليزون اللي هو هذا ما كنكتبوش. دونك اوتوماتيكمون كندير له دي 2 بي 3 وكندير فان. فوالا. دونك هنا داز واخا مكاينش عندي ان غيون. سي بون. كندير زون ا 0 20 من بعد طاب ا بيس. سي بون. tabulation. ok non صافي. كنمشي نحل داك الدي بي ال ديالي اللي هو هذا، كنجيب له ديك الطابيلاسيون اللي قديت. فوالا. اوكي من بعد غادي نمشي ندير لو بروفيل اولون. بروفيل اولون كنجيب له ديك الطابيلاسيون، كنجي كنحل داك البروفيل اللي عندي في ليكليتود. كنجي كناخد لو بروميير فيو كو مكاينش شي شوت هنا ولا شي حاجه غادي دغوات. فغادي نجي ناخد لو بروميير بوان اللي هو هذا كوطاسيون من الرادي. غادي نكوطي هنا ونشوف بارابور بلون دو كومباريزون اللي هو هذا. دونك بلون كومباريزون زيرو الزاد ديالو هذا. دونك انا عندي هنا ليشيل ان ديزيام دونك 4.04 4.04 هو لو با ديال هاد لو غادي هذا. دونك غادي ندير بوي بي ان. غادي ندير بروفيل تيران باش يبدا ليا من الزيرو. هنا ديما نخرج على برا. هاد زيرو سي لاكس سي ليكس ديالو اولا، وهنا سي لا كوت زد. دونك غادي نحيد هاد الزد وغادي ندير 4.04. فوالا. وغادي نجي للدوزيام بوان حتى هو من كوطي. ونشوف combien ça va donner cotation. Voilà. Donc 1,98. Oui, P2, le dernier point. Profil terrain. 1,98. Voilà. Et qu'on droite, T1, P1, P2. C'est bon, axe. P1 autour. Et je reporte les calculs de le fichier de tabulation libre. C'est bon, mais le بعد كنمشي كنقاد un profil type. Profil type كنسميه profil type. Voilà. كنسميه profil type T. Voilà. غنعطيه لا بلاتفورم. هنا عندي في لا لارجور ديال 2 متر. دونك غناخد نص. دونك 1 متر. غنديرلو 1 متر. فوالا. غادي
غادي نجي توجور سي ان كاد ديبلي غنقولو في لا هوتور طلع 3 متر سي بون سي لو ماكسيموم ديال لي هوتور اللي عندي تمايا سي بون طلعتو 3 متر غادي نمشي غادي ندير اوفرير طابيلاسيون عفوا نمشي نعاود نرجع هنا طابيلاسيون calcul projet profil type اللي قديت كيما البروفيل تيب هو هذا دونك ندو اون هوتور ديما كنلعبو هنا في لا هوتور 3 ولا يسيفي انني نجي هنا باش ما نديباسيش بزاف نشوف لا بلي غون هوتور مثلا هي هادي وندير نقدر نعطيه هنا حتى 10 المهم غير باش يطلق عليا مع التيران ناتوريل وصافي اوكي فيرمي فوالا فيرمي ونقولو كالكولي ليا من 1 بالبروفيل تيب تي حتى البروفيل 17 كالكولي تو دونك كلشي تكالكولا فوالا كتبقى ليا واحد القضيه خصني الديفير هنا نعطيهلو ريشيرش اوتو دونك غادي نقولو توجور دير ان ديفير 0 باش ميعطينيش في التحت ان ديفير ونقولو هنا ان ديفير 0 فوالا فاليدي calculer fermé voilà ok calcul projet voilà comme ça et voilà ها لا تراشي ديالي دونك هادي هي لا تراشي هذا هو البروفينو دونك نقدر هاد البروفينو كاع نخرجو ونقاد عليه البروفينو ندير طريق دونك كيكون عندي هذا هو نقدر نطلعو ونقاد به الفيلدو ليسونسيال سي كو غادي نقدر انني ناخد لي كوباتور ديالي ندير هنا فوليوم ترانسفورم دونك الديبلي هو هذا 1515 لو رومبلي مكاينش هاد لا ميثود كتمكننا انه الا كانت عندنا ان ريلييف ولا مثلا لاحظتو مثلا لا توبوغرافي في الفوق اي شونج مثلا هنا فملي كناخدو لا ميثود ديال الاكسل فكياخد ليا هاد لو بوين اللي في الميليو اي كيجينيري على هاد لاكس كامل اي بورطون كيمشي ليا هاد لو تريونغل هنا وكي سورتو الا كانت حتى لا توبوغرافي هنا طالعه ف كتضيع وكيخرجوا لي كالكول ماشي غالطين مي بون كيكون واحد شويه ديال ليكار مع لا رياليتي سي بون ميرسي